مع وليد صادي اللي عنده، انا خدمت معاه عده مرات في الفريق الوطني لما كان معنا. انا نظن باللي دوك عنده une expérience في افريقيا هذه، خاصة من ناحية الكولاسه ومن ناحية parce que احنا اليوم même لو كان راح رئيس الاتحاديه، افريقيا تقعد افريقيا.